لو انت صوتك حلو ونفسك قصير وعايز تطول نفسك علشان جمال صوتك وجمال الاداء يبان، تعمل ايه؟ تابع معنا الحلقه دي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اصدقائي المشاهدين، اهلا وسهلا بيكم. النهارده ان شاء الله هنقول كل تمارين النفس مجمعه ومختصره في حلقه واحده. لو انا عايز اطول نفسي باختصار هشتغل على 3 محاور. المحور الاول ان انا اخد نفسي صح، المحور الثاني ان انا اتنفس بانتظام، المحور الثالث ان انا اطول النفس في الاداء. المحور الاول ازاي اخد نفسي صح. النفس الصح بيتاخد في البطن وليس في الصدر. المحور الثاني ازاي اتنفس بانتظام، وهو تمرين 4-2-4 اللي انت بتاخد نفسك في 4 عدات من انفك ومن فمك، وتكتم عدتين وتخرج في 4 عدات. المحور الثالث ازاي اطول نفسي، ده عبارة عن 5 تمارين. التمرين الاول هو تمرين كتم النفس، بتاخد نفسك في 3 عدات وتكتم 5 عدات، وتبدأ تكتم نفسك لحد اطول نفس ممكن. بعد كده بتكرر التمرين 10 مرات، وفي كل مرة لازم تكسر الرقم اللي جبته المرة الأولى. يعني لو أنا جبت 30 يبقى لازم أجيب 31 32 33. اليوم اللي بعديه أجيب أكتر، اليوم اللي بعديه أكتر أكتر أكتر، وهكذا. التمرين الثاني تمرين إخراج النفس ببطء، بتاخد نفسك على 3 عدات، بتكتم نفسك 5 عدات، وبعدين تبدأ تخرج نفسك على نغمة لحد ما نفسك يقطع خالص وتسجل الرقم، هكذا. لحد ما صوتك او نفسك يقطع. نفترض ان انا جبت 30، بكره لازم 31، بعده 32، بعده 33، وتكسر ارقام قياسيه. التمرين ده بيتعمل في اليوم 10 مرات، وبتاخد المتوسط بتاعهم ويبقى ده متوسط اليوم. تاني يوم لازم المتوسط يبقى ازيد، تالت يوم ازيد، لازم. التمرين الثالث هو تمرين اخراج النفس ببطء على درجات موسيقيه، وده بيكون ازاي؟ بتاخد النفس في 3 عدات وتكتم في 5، وتطلع النغمه بدل هتطلعها على وليكن دي درجه الدو. بعد كده بتكرر على الري تشوف جبت كام، تكرر على المي وتشوف جبت كام وطبعا بتسجل ارقامك في الجداول. التمرين الرابع هو تمرين الزعيق، بتاخد نفسك في 3 وتكتم في 5، وتخرج نفسك على لحد ما النفس يقرب يخلص تبدأ تزعق، وبيكون كالآتي: أول ما يخلص لحد ما صوتك ينتهي تماما وتسجل الرقم اللي حصلت عليه. التمرين الخامس هو تمرين إخراج النفس على آية قرآنية أو إنشاد أو موال أو زي ما أنت عايز تستخدم صوتك فيه. وده بيكون إزاي؟ بتاخد نفسك عادي، تاخد نفس يكفيك في بطنك وتطمئن، يعني بحيث إنك تقدر تتكلم من غير ما الهواء يخرج منك. بعد كده تبدأ تقرأ: سبح اسم ربك الأعلى. وبعد كده تزود آية: سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى. تزود آية: سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. بعد كده تزود آية: سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. تزود آية: سبح اسم ربك
ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. اللي عنده استطاعة وعنده نفس يكمل ويجيب آية زيادة ويجيب آية زيادة وهكذا لحد ما صوته يوصل، لحد ما نفسه يوصل بالشكل المرضي ليه، وتقرص على نفسك وما تخافش ان صوتك يفصل منك في النص. زي كده هتعمد ان صوتي يفصل مني عشان تشوف ازاي وتعرف انه مش عيب طول ما انت في البيت، العيب انه يقطع منك قدام الناس. هكذا سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء. خلص. مع التمرين أراهنكم إن أنا أقدر أجيبها مع التمرين وأنتوا كمان تقدروا. كل اللي عليك إنك هتاخد التمارين اللي أنا قلتها دي 5 تمارين تاخدهم بجدية، والتمرين الأخير مش على قرآن بس، قرآن، إنشاد، غناء، أي حاجة، وتبدأ إنك تتمرن عليهم وتدي لكل واحد وقته المظبوط. يعني كل تمرين أسبوعين 2. طبعا كده ال5 تمارين خلصوا، وبكده نفسي هيبقى طويل في خلال 6 شهور إن شاء الله لو مشيت على البروجرام ده. الحلقة دي كانت ملخص ل9 حلقات اتكلمنا فيهم باستفاضة عن تمارين النفس. تقدر ترجع لهم لو حضرتك بتحب التفاصيل، لو ما بتحبش التفاصيل اكتفي بالفيديو ده. شكرا لكم وأتمنى أكون أفدتكم بحاجة جديدة، وتحياتي لكم. كان معكم أحمد شفيق.